عبده وعبده جراحي الكبده واجي وتشوفوا. النهار الثاني مسافرة العبده، وواخا في النهار الاول نعسنا معطلين، فقت بكري وانا كنت باغا نخرج، ولكن تفكرت بلي كاين الكلب وانا حيدوه حيدوه. والنهار الاول صورت لكم الغروب، اليوم صورت لكم الشروق. وانا خرجنا عاوتاني كاملين باش نلقطوا الكرموس، ووجدان ورجا باقي ناعسين، ولكن ما لقيناش حيت كملوه البارح. وانا كنت كندير التشجيع ديالي. الي الرياضة الرياضة الرياضه، هذه الشقيقة بكري كي دارت ليها. يلا يلا الرياضه، لا وديري هكا. وجيت هنا نوريكم القلة حيت ما لقيت ما يدار الصباح. كيبقاو يديروا بحال هكا. واخيرا فقت وجدان ورجاء ونضنا باش نفطر، وهنا كانوا راضيين كسكسو. صورت لكم الطاجين اللي هو الفران، وصورت لكم هاد المش حيت بغيت. مورا تغدينا بالكسكس واللبن، وها هو عاوتاني بغيت تصور ولكن position اخرى. كنحس بالبرد والله العظيم. قال لك هذا واحد المحمدية. وقولوا لي راه جوج ما كتبانش ديك البنت. وهنا شدينا الطريق باش نرجعوا للدوار اللي جينا ليه في الاول. حنا دابا جينا للدوار. عيد البلدية. وعاوتاني صورت لكم من نفس الزاوية اللي صورت لكم داك النهار باش تعقلوا على الدار، وما يمكنش تجي العبده وما تنشطش، impossible. ايوا راه قالوها راسي ما يشربوا عشقة، مثال ماشي في المحلي ولكن المهم. يلا جات الخادمة ديالنا باش نغسلو يدينا. ايوا تشينا وهذا ما كان، تسناو نهار ثاني.